شنية هذه؟ هذه ال carte digitale professionnelle اللي باش نقدموها لكم اليوم. نبداو من الاول. احنا Tunisie Immobilier Magazine، المجلة العقارية الرقمية، عمرنا 20 سنة في المجال العقاري في تونس. اليوم باش نجموا نتعداو الأزمة الاقتصادية هذه، Tunisie Immobilier خلقت ال carte digitale Gold. شنية الكارت هذه؟ هي عبارة على همزة وصل ما بين الشركة التونسية والحريف التونسي ولا الحريف اللي في الخارج. مناش متكونة الكارتة هذه؟ كل شركة عندها الموقع متاعها، فيسبوك، انستغرام، site والى اخره. كذلك عندها تصاور متاعها والفيديوهات متاعها وال descriptif لكل ال produit ات الموجودة عندها في الشركة. هذا الكل موجود في موقع، في plateforme ضم الشركات التونسية في نفس ال domaine. الشركات التونسية هذه الكل عندها الموقع متاعها، عندها ال produit متاعها، والكلها عندها normalement نفس الكارتة mais توصل directement للموقع متاعها. الغاية من البطاقة الذهبية هي توصيل المعلومة للحريف في أي مكان في تونس أو في الخارج، تعزيز الثقة عبر المراسلات المباشرة، 3 توثيق العلاقة بين المؤسسة والحريف، وآخرها تدعيم القيمة الإضافية للشركة. بطاقة ما نجم كان يخليها عنده ويستحفظ عليها، يعني البطاقة هذه عندها قيمة وعندها غاية. نزيد نقول اللي الموقع متاعك كي الفيسبوك، تبدل فيه تصاور وتبدل فيه texte وتبدل فيه كل ما حاجتك ما تبدلو instantanément من الموقع اللي يعطيهولك الشركة متاعنا باش تتصرف فيه كيما تحب انت وكيما تشتهي انت. اليوم مجلة تونس العقارية مع البطاقة الرقمية الذهبية تخول لكم باش تحلوا أفق جديدة في الأسواق التونسية والعالمية. إن شاء الله نكونوا قد قدمنا الإضافة للقطاع هذايا، وإن شاء الله بلادنا من حسن إلى أحسن.